مرحبا بكم غالياتي حبيباتي، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. كما راكم تشوفوا منيا بن فيغول تورينا في les analyses وقالت لكم ما تقلقوش، هذو les analyses راهم روتينيه ولازم نديروهم خاطر راني نعاني من بعض الالام. وقالت لكم نشكركم كامل اللي باركتوا لي على الحمل وبعثتوا لي الرسائل تاعكم. فرحت بزاف بالرسائل تاعكم، لكن مازال ما قلت لكمش باللي راني حامل. قلت لكم شكون قال لكم باللي راني حامل؟ انا قلت لكم درت les analyses، نتوما اولتوها وقلتوا راني حامل. المهم يعطيكم الصحة كامل على الرسائل تاعكم وعلى التمنيات بالذرية الصالحة. فرحت بزاف، لكن اكيد راح نقول لكم في اقرب وقت واش كاين واش ما كاش. قالت لكم رحت ودرت les analyses والحمد لله الحمد لله الحمد لله النتائج كانت ايجابية والحمد لله. نشكركم كامل اللي هنيتوا لي وباركتوا لي. انا راني تعبانة بزاف و les dents تاعي، كيما راني نقول، les dents تاعي راهم يضروني. يعطيكم الصحة على رسائلكم.